Normal، من داك شوية دخان، شوية رياضه، شوية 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 منا، شوية منا، شوية منا، شوية منا، شوية شوية وب بب بب بب. ومسا الخير عليكم كاع وين ما كنتم. في انحاء العالم. واش بلول؟ واش يا les hommes؟ البركة prod خويا. بركه. عزيز. بركه. زكي الزوم. عالمية دي. صاحبي غالي الزوم، وربي يخلي لنا خاوتنا وصحابنا وحبابنا. هاي تشوف. او جانا عمي البوليس. عمو البوليس يحاول. عمو البوليس هو يحاول. وحنايا ما نحبوش نبدلو بلاصة. وش بيك؟ توحشناكم l'équipe. او جا جديد، او جا جديد مع خونا البنج، تخرج في la chaîne officielle ديالو ومع ياسمين عماري le 14 فيفري ان شاء الله. كونوا معنا بقوة. TCO Production في الانتاج، اخراج ابراهيم حديد. يا خوتنا الاشاعات هادو لما يدوروا كدا، normalement انسان بلا ما نوضحوا بزاف صوالح، كلش راهو باين، وماشي n'importe حاجة تقراوها ولا تسمعوا عليها تامنوها. هادي هي، وراهو جاي جديد وغير جديد باذن الله. ربي يخلينا خوتنا رجال، رجله فاعل، رجله ماشي غير لسان. كاين عباد بزاف حلبناهم، طلعنا لهم علامهم ودوكا طاولوا يطيحوا شغل ما نكرين نكرهوا كلش. حنا toujours كي نديرو انا كي نصنع ديناصور ندير له قفله تاع off ونطبع له صباع باش يطفى. هادي toujours، هادي علميا. انا كي ندير وحش ندير له قفله تاع off باش كي نعبزها له يطفى، كل ما تاكلو كي نعبزها له تطفى القفله هادي. هادي هي. ملك الراب في الجزائر، شيكو الراب في l'Afrique ماشي في الجزائر شريك. هادي هي، والخدمة تهضر. حنا زعماء وهادي هي، ما ندوروش مع n'importe واحد وما نزيدوش نصاحبو n'importe واحد. وهادي هي، هادي هي الدنيا دروس والغربال يصفي، واللي توسوس راك تعرف واش يدير. هادي هي. oui وجاي مع البنج ان شاء الله حبيبي. تحية لخونا البنج. وهو جاي جديد مع خونا عادل سويسي، dédicace خونا مسي لاما. الانتاج والانتاجية bien sûr خويا. هكذا جيش البندقية سنونا بقوة. هكذا l'équipe دعمونا الحالة، جاية حاجة قوة باذن الله. السم السم. البلاب هكذا حنا شوية كنراب في l'Afrique ونزيدو نبحروا البالون كاع. هادي هي. واللي يحب يقبل ولا يتستي ماشي غير بتماجيز والحسد والغيرة. اخدم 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 وزيد، اخدم ودير. يا خوتنا الحمد لله كي راكم بخير، سناونا بقوة وما تبعوش ماشي حاجة تشوفوها في اليوتيوب ولا في انستغرام، تبعوها وخلاص. راه جديد، نموتوا عليكم. السلام عليكم ورحمة الله.